السلام عليكم، وياكم ابراهيم من داخل الصين. طبعا اليوم راح نراويكم الاجواء هنا داخل الصين. تونا طلعنا من السكن، الشباب هنا. How are you everyone? How are you bro? Oh, what you play? What you play? Rugby, rugby, rugby. Rugby. Yeah. Oh, rugby. طبعا قاعد يلعبون rugby، ذولا من دولة فيجي، باسيفيك، جزر الباسيفيك. هذا طبعا صاحبنا من بوركينا فاسو. شوف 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 المنظر، الريحة، يا الله، حتى الجو برد، حتى الجو جت بيه نسمة هو بارد. شوف شلون، شوف شوف، روعة روعة. شوف شلون منظر كلش حلو وراقي. شوف المكان اللي وصلنا له، هاي البحيرة. شوف شلون هذا النبع مال الماي. شوف شلون هذا الشلال مسوينه. والله كلش حلو، منظر كلش حلو كلش حلو. هذا من يشتغل وروعة. شوف شلون، فهاي بحيرة كلش كبيرة، ممتدة من هنا لحد هناك نهايتها، وتبدي بعدها ما تمشي لحد ورا الجسر، ورا الجسر. فخليكم ويانا. هسه هاي النافورة مشغلين هالشي بطيء، يعني ما اعرف، كل مرة والله حلوة، بس ما اعرف اليوم ليش. طبعا هنا أنا راجعين للسكن وشفت الصينيين قاعد يتمرنون، فخليكم ويانا نشوف شلون قاعد يتمرنون. يعني شوف الاتزان مالتهم، شنو الترتيب مالتهم. والى هنا تنتهي رحلتنا، ودمتم سالمين وفي امان الله، ومو تنسون زر اللايك.